السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنتمنى انكم تكونوا كاملين على خير وبخير. كنتمنى ان الفيديو ديالي يلقاكم على خير وبخير وبصحه جيدة نتوما والاهالي والاصحاب ديالكم. كنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا من les vidéos ديالي، وفيديوهات ديالي بصراحة تتكون فيهم استفاده. كتشوفوني ما كنحطش بزاف، الا وكنحط شي حاجة اللي كتكون زعما على حقها وطريقها، شي حاجة اللي كنكون انا déjà مجرباها اولا دايراها لراسي اولا خادماها les clients ديالي، عاد كنحطها لكم. وكتشوفوا اغلب الوجبات ديالي ولا هذا كنكون مصايباهم لوليداتي ولا لنفسي. المهم هنايا فيديو ديالي اليوم متنوع، فيه تنوع، فيه مالح وحلو، كيفاش الطريقة ديال الدغميره ديال الدجاج من A حتى Z، كيفاش المهم واحد الخليط ديال زوج بيضات وواحد 3 المعالق او 4 المعالق ديال الزيت، غادي نتخرجوا منه تبارك الله كمية كبيرة ديال les mini cakes ديال ال moule العجيب اولا، وفي نفس الوقت madeleine اولا les cupcakes. المهم عندي هنايا واحد زوج بيضات كنطربهم هما والسكر خشن، كاس ديال السكر خشن. عندي واحد زوج ديال الكؤوس عامرين ديال الدقيق مملوئين ونصف، واحد المعلقة كبيرة ديال اولا صغيرة ديال قهوة سريعة الذوبان كندوبوها في واحد نصف كاس ديال الماء دافئ، واحد 4 المعالق اولا 3 ديال الزيت. ها نتوما غادي تشوفوا الزيت يعني غير شوية، 40 غرام اولا 30 غرام ديال الكاكاو المر. غادي نطربوا المقادير مزيان، وعندنا واحد baking powder من وزن 8 غرام. غنطربوا المقادير حتى الخليط حتى كيولي لنا فحال الثلج، ما كيبغيش يطيح لينا مثلا من داك ال bol اللي هو فيه. المهم كالزيت كنديروه تدريجيا ماشي دفعه واحدة، فحال كطلعي المايونيز. يعني مقادير اقتصادية سهلة وكتخرج تبارك الله حويجات كثارين. يعني خرجت لي انا دوك les madeleines تقريبا وقيله 10 اولا 12 ديال les madeleines les cupcakes، وفي نفس الوقت هذاك ال moule العجيب خرجت لي شي 8 اولا 9 ديال les moules ديال ال moule العجيب ديال les cakes. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا درت كاس ديال الدقيق الاول، دابا هذا الكاس الثاني، من بعد غادي نزيد النصف. انا كنطلع القوام حتى كيرجع ثقيل. هاد الخليط كنضربو انا بال batteur من الاول حتى الاخر. صافي هنايا غادي نبدا نعمر ال moule العجيب les mini moules هكاك، كندهنهم شوية ديال الزيت اولا الزبدة اللي بغيتو، كندهنهم عاوتاني كنرش عليهم شوية ديال الدقيق، كنبدا نعمر الفراغ. وفي نفس الوقت كتحطوا هذاك الخليط كتحطوه في الوسط في داك الثقب اللي كاين في ال moule، كتحطوه فيه باش كيجيوكم منفوخين وكيجيوكم عامرين. الا كبيتو غير في الجوانب راه اغلبية واخا كيطلعوا كيبقاو لكم دوك هذاك الوسط تيبقى لكم فارغ. المهم انا غادي نستمر بنفس الطريقة. حاولوا انكم فحال هكا تضربوهم بالكف ديالكم باش يتقاد لكم الخليط. ها نتوما كتشوفوا على هذا الشكل. المهم انا غنستمر ونرجع معاكم باش نعمروا عاوتاني les madeleines. من بعد غادي ندخلهم الفرن اللي غتكون نار مهيله. الطريقة ديالو راه déjà انا حاطاها لكم، طريقه الطهي انا حاطاها لكم في القناة، déjà حاطه لكم les cupcakes وحتى واحد les mini cakes ديال ال moule العجيب حتى هما حاطاهم لكم صغارين، ماشي هاد les moules هادو. تبارك الله هاد الخليط كيخرج لينا. وعاد هادوك les moules المهم هادوك ال moule العجيب هادوك الصغارين ديالو هادوك les mini ديالو راهم كبارين، راه ماشي صغيورين زعما ولا هذا. راه انا تبارك الله هاد الخليط الا صايبت به غير les cupcakes راه كيعطيني راه 30 حبه. المهم هاد الكيك انا déjà موجداه معاكم، ساهل، فيه غير 3 البيضات، كاس ديال الحليب مطحونه فيه واحد الموزه وجوج خمارات، صافي، وجوج كؤوس ديال الدقيق. ساهله، واي نكهة بغيتو ديروها ديروها ليها، كتجي ساهله اقتصادية هاد الكيك. كنتوما كتشوفوها تبارك الله شحال كتجي منفوخه. المهم كانوا هادو هما les mini cakes و les madeleines اللي حضرت. هانتوما كتشوفوا راهم بصراحة جاو زوينين وكمية تبارك الله كثيرة. المهم هنايا حضرت واحد الكريمة اللي هي ساهله واقتصادية في نفس الوقت، متناول الجميع وكتديروا بها اللي بغيتو. المهم خديت هنا واحد نصف كاس. عفوا نصف لتر ديال الحليب. نصف لتر ديال الحليب، واحد 4 المعالقات كبار ديال عفوا 3 المعالقات ديال الكاكاو المر، واحد 3 المعالقات ديال السكر خاشين، معلقه صغيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، وتقريبا واحد 4 ديال هكا ديال les morceaux ديال الشوكولا. صافي خدمتهم هما باردين، من بعد دخلتهم حطيتهم فوق النار. صافي خديت هنا واحد ال poche درت فيه واحد البوق هكا مسنن، غادي نديكوريهم فحال لا كريمة. المهم انا غادي نستمر بنفس الطريقة. من بعد غادي نحيد لداك ال poche، غادي نحيد ليه، غناخذ واحد ال poche واحد اخر، غادي نحيد يعني داك البوق غادي نحيدو في خطره، وغادي نعمر به les madeleines الاخرين. شوفوا ها نتوما كتشوفوا الطريقة يعني مغايرة. صافي انايا غادي نعمر بال poche بلا ما فيه والو، خاوي هكاك غير مقطعه هكاك. وهاد les poches الاخوات اقتصادية بصراحة، كيديروا درهم، راهم زوينين كتخدموا بهم، وبغيتو تغسلوهم وتخليوهم غسلوهم، بغيتو تلوحوهم لوحوهم، بصراحة كتخدموا بهم كيف ما بغيتو. المهم هنايا كانوا وغادي نزينهم بواحد les cigares. هنايا كانت هذا هو الطبيله ديالي ديال ال goûter، كانوا فيها هاد les mini cakes ديال المول العجيب، زينتهم بواحد les cigares، les madeleines اللي نيت حضرت معاكم. هادو واحد المخمار اولا البطبوط، كل واحد وشنو تيقول ليه، كيجيو غزالين خاويين من الداخل، ما فيهمش البابا، يعني غير هذيك الجلدة ديالهم هي اللي كاينه، كيكونوا ما خامرينش، كيجيو رطبين زوينين. انا كندير كمية كبيرة وكنحطها في المجمد. المهم هذا واحد الملوي راه زوين. المهم انا راه التليفون ديالي راه ما كيعطيش بصراحة التصوير حقه. واحد الملوي هنايا كيجي غزال رائع، اللي ذاقو كيعجبو. خصني نشاركو معكم حتى هوايا. كان هنايا واحد شوية ديال التمر، المهم sablé déjà حاطاه لكم في القناة. كيكة راه هي كيف ما كتشوفوا، واحد البريريد ديال اتاي، وكانت هذه هي الطبيله ديالي ديال ال goûter. المهم هنا دزنا للدغميره ديال الدجاج. عندي هنايا واحد الدجاجة كبيرة راه تقريبا فيها شي 3 كيلو ولا 3 كيلو وشي حاجة. المهم غنوريكم الطريقة ديال الدغميره. انا الدغميره عندي اللي كيشوفها يعني اللي كيذوقها كتعجبو. المهم خديت هنايا واحد 3 الفصوص ديال الثوم، هذه مقادير ديال الدجاجة. 3 الفصوص ديال الثوم، حامضه مصيره، واحد دويمه ديال الزعفران الحر، زائد المهم هذيك انا كنقول سميتها المروزيه، راه سميتها ما كتحفظش ليا. المهم انا ماما ملي كنبغيها، ماما اللي كتشريها ليا لا يخطيها عليا. المهم زدت واحد شوية الماء باش نطحن هذاك الخليط. طحنته هكا في Moulinex. من بعد غادي نخويه في واحد الاناء وغادي نشلو بشوية الماء باش هذاك الماء ديالو هو اللي غادي يزيدني شوية ديال la sauce هذيك. المهم ديك العطريه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا انا شللتو. غادي العطريه، بالنسبة للعطريه غادي ناخذ معلقه، هاد المعلقة اللي كتشوفوا عندي انا راها صغيرة غير ديال البلاستيك باش تدخل ليا في هذوك العلب ديال العطريه. راه اما نتوما غادي نديروا معلقه صغيرة ديال الزنجبيل اللي هو سكينجبير، وغادي نتاخذوا واحد المعلقة صغيرة ديال الكركم البلدي، خرقوم البلدي، واحد المعلقة ما عامراش، معلقه صغيرة ما عامراش ديال الابزار. انا عندي الابزار كنطحنو على يديا، يعني كنمشي عند العطار كناخذو كنقيه وكنطحنو. نتوما الا كنتو غير كتاخذوه ديروا معلقه صغيرة، يعني راه يلاه غادي تجيكم. المهم هنايا اختكم تلفليها البزار، ما عرفاتوش فينا هوايا، انا جالسة تنقلب عليه ما عرفتوش فينا هوايا. المهم انا غادي نلقاه ونرجع معاكم. انا لقيت البزار، انا رجعت معاكم. كيف ما قلت لكم هنايا انا غادي ندير معلقه ما عامراش، نتوما كتشوفوا هاد المعلقة عندي صغيرة وما عمرتهاش، بحال انا درت غير نصف معلقه. المهم غادي نلبس هنايا les gants، من الاحسن الدغميره لبسوا ليها les gants الا كانوا عندكم، ما كانوش متوفرين عليكم عندكم استغناو عليهم. المهم غادي نخلط هذا المزيج كامل. ها نتوما كتشوفوا انا راه ما درتش الدويمات في خطره الا ديال الزعفران اللي درتها، ما درت لا ديال الدجاج لا ديال السمن لا والو. انا الدغميره اللي كيشوفها عندي كيحماق عليها، يعني اللي كيذوقها كتعجبو. المهم هنا كتشوفوا سرعت شوية الفيديو ولكن خليت لكم الشرح. بالتفصيل الممل. المهم كنهزو الجليده فحال هكا، كندخلو فيها هذيك العطريه. ها نتوما كتشوفوني كندير واحد الثقب في الصدر ديال الدجاج، وكندفع في نفس الوقت العطريه باش كيجي الدجاج كامل بنين. ومن الاحسن واحد النصيحه، الا كنتو عالمينكم الضياف ديالكم اولا نتوما تشهيتوه بغيتو توجدوه ليكم اولا وليداتكم، حاولوا منين تنوضوا الصباح هكا تفيقوا وجدوه هو الاول وخليوه يتشرب، ديروه في الثلاجة، غطاوه واحد البلاستيك وخليوه حتى يتشرب على خاطرو، وعاد ردوه للعشاء اولا كنتو غتردوه للغدا خدموه بالليل وخليوه كيجي غزال. المهم ها انا خديت واحد الطنجره، غادي نوضع فيها هذاك الدجاج زائد هذيك المريقه ديالو، المهم هذيك الشرموله ديالو. ها نتوما غادي تشوفوا كيتشرب، راه بصراحة راه جا بنين، جا خطير، راه بصراحة العظيمات ديالو اللي ما كليناهمش جا بنين، فيه واحد البنه لا تقاوم. المهم كنشكر راسي زعما. ها نتوما كتشوفوا غادي نحط هاد الطنجره فوق النار، عفوا النار اللي تكون مهيله فحال الشميعه، وتبقاو تحركوه مع التحريك المستمر. انا راه ما كنزيدش الماء نهائيا، راه ما كنخدمش بالماء في الدغميره ديال الدجاج ديالي، راه ما كنزيدش الماء، تنبقى نشحر الدجاج غير هكاك في ديك المريقه ديالو. ملي كتكون النار مهيله فحال الشميعه راه كيطيب في خاطره. المهم انا غادي نغطيها وغادي ندخلو نحطو عفوا فوق النار، وها نتوما معايا. المهم هنا من بعد ما تشحر وتحمر، ها نتوما كتشوفوا كيف ما قلت لكم ما كندير لا بصله لا ما، حتى كتشوفوا اللون ديال الدجاج راه فحال دخلتوه للفرن حمرتوه وخرجتوه، هو راه باقي غير فوق النار. ها نتوما كتشوفوا المريقه ديالو راها ثقيلة. المهم غادي تبقاو تحركوا الدجاج بحال هكاك حتى غادي يتبدل ليه اللون ديالو. من بعد غادي نزيد انا واحد البصيله، غادي ناخذ تقريبا واحد خمسة البصلات اولا 6 الا كانوا كبار، تقريبا واحد نصف كيلو ولا نصف كيلو شي حاجة ديال البصله. وغادي نزيد غادي نخليها نشحرها معاه، وغادي نزيد واحد مزيج بين الزيت الرومية، الزيت العادية وزيت الزيتون. غادي نقلي الدجاج مزيان. من بعد ها نتوما كتشوفوا الدغميره ديالي بدات كتقاد، بدات كطيح البصله، ها نتوما كتشوفوا البصله بدات كطيح صافي. دابا غادي نزيد هذيك الكبيده، شديتها سلقتها، راكم عارفين الزفوريه من الاحسن تسلقوها باش كتنقصوا عليكم هذيك الزفوريه كتحيد ديال الكبده صافي. من بعد غادي نخليه يزيد يتشحر شوية وغادي نحيده. ها نتوما كتشوفوا. نصيحة الاخوات المبتدئات اللي ما كيعرفوش اولا اللي كيتفرتت لهم الدجاج، راه الا بغيتو تعرفوا الدجاج واش طاب راه من العنق ديالو كتقيسوه، كتحيدوا واحد الجلدة هكا رقيقه، واحد اللحيمه، الا تبعاتكم بزربه راه طاب، الا شفتوها تعطلات لكم عرفوه راه باقي ما طابش. المهم نتوما كتشوفوا الدغميره ديالي جاية ثقيلة، راه هي مبينة راسها وشكره راسها. المهم هو الدجاج تحمر. من بعد هي بنتي زعما مسكينه واقفة معايا من الصباح، هي ضاربه معايا تماره. المهم هي كتقدم لكم زعما صافي. ها نتوما كتشوفوا الدغميره راها باينة على وجهها، يعني راه ما نحتاجش نشكرها لكم ولا هذا، راها باينة. نتوما كتشوفوها تبارك الله ثقيلة. المهم انا هاد الطبق كان غير لينا، حيت بنتي كنا مشينا لواحد العراضه وراكم عارفين كتكون عند شي حد ما كتقدريش تاكلي بزاف وهذا صافي. وقالت لي ماما راه ما يعني راه ما كليتش في الدغميره وهذا، قلت لها صافي بنتي غدا نديرها لكم، وانا نوض غدا وانا نوجدها ليها. المهم ها نتوما كتشوفوا الدغميره، كتشوفوا الدجاج. خديت هنايا واحد les tranches ديال الحامض، عمرتهم شوية الهريسه، درت هذاك الشكل الاخر فحال الطوسه مثلا. وكان عندي هنايا كيوي معلب حتى هو يا دريسيت به هكا الطبق ديالي. المهم كنتمنى ان الطبق ديالي يكون عجبكم، والى عجبكم ما تنسونيش من les likes والاشتراك باش تكبر القناة ولتعم الفائدة على الجميع. وطبق ديال السفه ما شاركتوش معكم، عطيتكم غير الطبق النهائي، خصني شي نهار تاني نوجدها معكم، كتجي زوينة ورائعة. زينتها بشوية ديال الزبيب.